الى الذين يغتابون الناس. كاين ناس سبحان الله هذه هي مجالسه، مجالسه كامل غيبه، فلان فيه فلان دار. يا اخي ما تعيش الناس، امر عظيم جدا، الغيبة كبيرة من الكبائر. اسمع ماذا قال النبي عليه الصلاة والسلام عن هذا الصنف من الناس اللي نهار كامل يتكلم في الناس، في العمل قاعد يتكلم. كل مجالسه، حتى بعضهم كان يقول هي فاكهة المجالس. يقولوا كما نهضروش عن الناس في المجالس تاعنا ما تحلاش. صح، كاين بزاف ناس مواضيعهم هي الناس، كاين بعض الناس مواضيعهم هي الناس. هذا فليعلم انه مفلس، ياتي يوم القيامة ولا شيء له، حسنة تاعو قاع داوها الناس. واسمع ماذا قال النبي عليه الصلاة والسلام مرة الصحابة، من حديث جابر قال: كنا مع رسول الله عليه الصلاة والسلام فطلعت علينا ريح خبيثة منتنة، خرجت واحد الريحة خبيثة، فقال عليه الصلاة والسلام: أتدرون ما هذه الرائحة؟ على بالكم تاع مش هذه الرائحة؟ هذه ريح الذين يغتابون المؤمنين. ربي سبحانه فتح له الغيب للنبي عليه الصلاة والسلام، شموا رائحة الذين يغتابون سواء في قبورهم أو يوم أو في جهنم، ريح خبيثة جدا. قال: هذه ريح الذين يغتابون المؤمنين. فالأمر عظيم جدا. فرسالة إلى كل من مواضيعه يتكلم عن الناس، يا أخي إنك على خطر عظيم، فاتق الله وتب إلى الله عز وجل.